بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي في الله، لا تنسونا بالدعاء والإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا الضغط على الجرس. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو درنا كيفية تنظيم الوقت لطلبة البكالوريا للأحرار والمتمدرسين، حيث نشوف في البيبليكاسيون في الفيسبوك قاع يقولوا كيفاش نقرا، كيفاش ندير الوقت، كيفاش ننظم الوقت تاعي. بالنسبة للأحرار والمتمدرسين كاين يقولوا لك أنا متمدرس كيفاش ننظم الوقت، تجر نقرا من 8 حتى 5، والأحرار يقولوا لك عندي الوقت وما نعرفش كيفاش ننظمه. وفي هذا الفيديو إن شاء الله درنا مجهوداتنا باش نديروا جدول توقيت باش تقراو فيه طلبة الأعزاء. أولا درنا جدول توقيت بالنسبة لطلبة الأحرار. في يوم السبت صمدي أنا درت بالنسبة لي سيونتيفيك، بالنسبة لي سيونتيفيك ولي تكنيك ولي ماتيلان بيان سور. المهم هنا أبري الفجر دير سيونتيفي، دير سيونس ولا جيني سيفيل ولا جيني ميكانيك ولا جيني بروسيدي، ولا المهم دير واحدة من لي ماتير اسونسيال. ابري الفجر تنوض على الفجر وتصلي الفجر، ابري تقرا ماتير اسونسيال حتى ل8. ابري كي تصلي الفجر من الفجر حتى ل8 تقرا ماتير اسونسيال، ومن 8 حتى 10 تقرا مات ولا فيزيك. مات ولا فيزيك كاع دي سيونس حتى الجودي، من صمدي حتى جودي، توجور هكا، توجور ميم بروغرام. ابري من 12 حتى ساعتين تروح تصلي تاكل ودير شويه روبو، تكونكتي شويه مع الاصدقاء تاعك في الفيسبوك. المهم ابري من ساعتين حتى 3 عندك ساعه تقرا فرنسي ولا انجلي ولا عرب، توجور من صمدي حتى جودي عندك 3 لي ماتير. ابري من الخمسة حتى من الثلاثة حتى عفوا من الثلاثة حتى الخمسة تحفظ جوج شوية شاك جور. تحفظ يوم دير استوار جيو، يوم دير سيونس اسلاميك، يوم دير فيلو. وفي الليل عندك تراجع باغ اكزومبل اللي حفظتهم، تراجع باغ اكزومبل حفظت انت التاريخ والجغرافيا في العشية، وفي الليل تعاودهم تراجع، بغيت تكونكتي شوية ترقد بكري. وأنصحكم بعدم شرب القهوة. المهم ويوم الجمعة فوندردي يوم خاص، إذا كنت تقرأ أنت لي كور دو سوتيان، تدير دروس الدعم ولا كيفاش يقولوا لهم باللغة العربية. المهم تدير ولا إذا ما درتش اقرا في الصباح، ولا اقرا في الصباح هكا شوية، والعشية روح تلعب البال والدراري والبنات تروح. المهم ديروا كاش حاجة، وهذا ان شاء الله يساعدكم مليح بالنسبة للأحرار. ولو كنت تتبعوا هذا جدول التوقيت ان شاء الله تحصلوا على علامة في البكالوريا ممتازة ان شاء الله فوق 17. وبالنسبة للمتمدرسين نبداو من يوم السبت. ابري الفجر تدير اون ماتيير اسونسيال، باغ اكزومبل دير سيونس ولا جيني سيفيل ولا جيني ميكانيك، المهم واحدة من هذوك. ومن 8 حتى 10 دير مات ولا فيزيك، ومن 10 حتى 12 كيف مات ولا فيزيك. من 12 حتى الساعتين دير روبو. ابري من 4 من الساعتين حتى الخمسة دير باغ اكزومبل فرونسي و استوار جيو، ولا تدير اونجلي و سيونس اسلاميك. المهم دير واحدة من لي لونغ، عرب ولا فرنسي ولا اونجلي، وتزيد واحدة من الحفظ، فيلو ولا استوار جيو ولا سيونس اسلاميك. ومن الثمانية حتى، او من الستة حتى الثمانية تزيد عرب ولا فيلو، عرب ولا فيلو باغ اكزومبل، ولا المهم عرب باغ اكزومبل تقرا هكا شوية. ولا في الليل كاع من 8 حتى 10 دير اون ماتيير اسونسيال. هذا ما صمدي وفوندردي، صمدي وفوندردي كيف. وايام الدراسة من الحد حتى الخميس. ابري الفجر توجور تنوض وتصلي الفجر، كي تخلص الفجر تقرا اون ماتيير اسونسيال، باغ اكزومبل تقرا سيونس، تقرا جيني سيفيل، تقرا هذوك اون ماتيير اسونسيال. بري تقرا من 8 حتى الخمسة، من 8 حتى الخمسة. ابري كي تخرج على الخمسة تروح للدار،
تصلي الظهر والعصر، تروبو شوية، تروبوزي شوية. ابري من الستة حتى الثمانية دير لي زيكزيرسيس، تشوف اذا عندك لي زيكزيرسيس نتاع المات، نتاع الفيزيك، نتاع سيونس، ولا ديرهم لي زيكزيرسيس. وفي الليل كاع من 8 حتى 10 دير اون ماتيير اسونسيال. باغ اكزومبل اليوم دير فيزيك ويوم دير مات باغ اكزومبل. وان شاء الله هذا البروغرام يفيدكم مليح مليح. ان شاء الله تنجحوا كاع في البكالوريا. وفي الأخير لا تنسون بالدعاء والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد، والضغط على زر الجرس. وإلى اللقاء إلى فيديو آخر إن شاء الله.